شكرا الأستاذة على التقديم، وشكرا للحضور النائب العمده ديال الدار البيضاء اللي تكلفتي وجيتي حضرتي معنا. الوغ الموضوع ديالنا اليوم هو على لو تيتر تنشوفوا فيه لي سوبستانس بسيكوتروب ولا مؤثرات نفسيه، تنسمعوا سوبستانس بسيكو اكتيف، تنسمعوا مخدرات، تنسمعوا دروغ. هادو كلهم دي زابيلاسيون كي سامبل اتر ديفيرونت اللي يبانوا انهم مختلفين، ولكن هما كلهم عندهم واحد القاسم مشترك، هو انهم تاثروا على الدماغ وتاثروا على النفس ديال الانسان. غادي نعرفوا بهم هما الاولين شنو هما هاد المواد، وعاد باش نشوفوا كيفاش تتعمل هاد المواد على التاثير على الدماغ وعلى النفسيه ديال الانسان. الوغ سي كوا سي سوبستانس، شنو هما هاد المواد اللي تنسميوهم بسيكوتروب؟ الا جينا نحلوا كلمه بسيكوتروب، بسي اللي تتعني النفسيه ديال الانسان، تروب هو منحى او ديريكسيون، يعني هما مواد اللي تتاثر على المنحى وعلى السير ديال النفسيه ديال الانسان. بغينا نقولوا بسيكو اكتيف يعني عماله تتعمل في البسيشيزم. بغينا نقولوا تتغير وتتاثر على النفسيه ديال الانسان. الوغ سو سون دي سوبستانس اللي يمكنهم يكونوا طبيعيين موجودين في الطبيعه، نباتات اتسيتيرا، ولا مواد هي مصنعه اللي المكان المحل ديال العمل ديالها ولا الموضع في الجسم اللي تتاثر فيه هو لو سيستيم نيرفو سنترال، الجهاز العصبي المركزي، يعني الدماغ ولا والنخاع الشوكي. هاد المواد كلها تتاثر في هذه المنطقه ديال الدماغ، واللي تنتج عنده تغيرات في الاحساسات وفي الاحاسيس ديال الانسان. دونك يزوبير او نيفو دو نيرفو سنترال، وبالضبط بالتحديد تاثروا على العمل وعلى لاكتيفيتي ولا الفعاليات ديال واحد المواد اللي تتفرزها النوايا الخلايا الدماغيه. هاد المواد اللي تتفرزها الخلايا الدماغيه هي اللي تتحكم في جميع الاعضاء ديال الجسم، وفي التحركات ديالو، في الاحساسات ديالو اتسيتيرا، وتتاثر عليها وتجعل انها تتغيرها، والانسان تيتصرف بواحد الطريقه اللي ما هي طبيعيه، اللي ما هيش عاديه. دونك هاد المواد تنسميوهم الموصلات العصبيه، لي نيورو ترانسميتور. دونك اما تتاثر على الافرازات ديالها واما على الطريقه ديال العمل ديال هاد الافرازات ديال هاد المواد، وتتغير اذا النفسيه ديال الانسان. دونك هاد التغيرات تتكون اما في الحواس يعني الانسان تيشوف واحد الصفه اللي ما هيش عاديه، او لا تيسمع الحواس الخمس، لو توشي، السمع والشوف اتسيتيرا والنظر اتسيتيرا، يمكن لها تاثر على الاحساس ديالو، احساس بخوف او قلق او احساس بالم، الاحاسيس اي حاجه يمكن له يحس بها تتغيرها هذه المواد اللي يمكن له يتعاطى لها. تتاثر على المزاج الانسان، ديبريمي، مقلق ولا فرحان ولا مضغوط اتسيتيرا. وتتاثر كذلك على لا كونسيونس، الوعي ديالو بنفسه، والوعي ديالو في المحيط اللي داير به، كيفاش تيحس براسو في الانفيرونمون اللي داير به. ما تسمعش مزيان؟ داكور. الوغ هاد المواد القاسم المشترك بيناتهم هي انهم تاثروا ديريكتومون على الخلايا ديال الدماغ وتغيروا الاحساسات ديال الانسان. دونك هاد المواد هذه فوقاش تيستعملها الانسان، فوقاش تيتناولها وعلاش تيتناولها في ظروف متعدده. اولا واللي تنعتبرها استعمال هو مبرر وعنده صلاحيه، عنده علاش يكون، هي الاستخدام العلاجي. الوغ الاستخدام العلاجي لان اللي تنقصدوا به انه غادي نداويو واحد الاضطرابات اللي يمكن تكون جسديه ولا تكون نفسانيه ولا عقليه، تتكون تحت تاثير الطبيب اللي تعرف الكميه اللي تعطي شحال وكيفاش ياخذها المريض، ومنين يوصل العلاج كيفاش يحبس منها وما يبقاش ويتخلى عليها ملي تيحصل العلاج. هذه الطريقه ديال الاستعمال ديال هذه المواد. طريقه اخرى كاين اللي غادي يستعمل هذه المواد غير باش تكون عنده واحد القدرات عقليه ذهنيه ولا جسديه، يكون صحيح ويكون انتيليجون، سوبر انتيليجون، بغى يستعملهم باش يزيد في الطاقات ديالو. كاين اللي غادي يستعملهم
باسكو تيلقى راسو في شي ظروف ديال الضغط وقلق ومشاكل عائليه ولا شخصيه ولا في الخدمه، تياخذ داك المواد اللي غادي تنسيه شي شويه هذيك الظروف واللي غادي تعاونوا على انه يتغلب عليها. كاين اللي غادي يستعملها غير حيت هكذاك ظاهره المضاد، صاحبو تيشرب ارا نشرب حتى انا، الناس تيكميو ارا نكمي حتى انا، وتلقى راسو بلا ما يشعر داخل في واحد الدوامه ديال الادمان. وكاين اللي غادي ياخذها غير باش ينشط، غادي ياخذ اون سيجاريت ولا ان فير دالكول ولا هذا هو راه في واحد المحل فيه نشاط وفيه سهر وكذا، انا نزيد هذاك النشاط وغادي نزيد ناخذ. الوغ هاد الاستعمالات هادو الربعه اللي ذكرت كلهم يعني ما عندهمش واحد المبرر اللي هو قوي اللي يجعل الانسان يقيس في واحد الحاجه اللي حقيقه خطيره بزاف. علاش خطيره بزاف؟ لان هاد المواد تقريبا كلها، يعني ما كانش كلها، تقريبا كلها عندها واحد الميكانيزم، عندها واحد الطريقه ديال العمل على الجسم ديال الانسان، هي انها تعطي واحد الارتياح، واحد اللذه، واحد لا ساتيسفاكسيون. ملي تناخذ هذيك المواد تنقلب على واحد الهدف تنوصل له، اما غادي نكون سوبر بويسون، اما غنكون ناشط، اما غادي نكون بزاف ديال المسائل. ملي تنوصل لذاك الهدف ديالي تنكون فرحان، تنكون مرتاح. الو هذا الفرح وهذا الراحه وهذا النشوه اللي تنوصل لها، شنو السبب فيها؟ هو ان الدماغ تيفرز واحد الماده اللي سميتها لا دوبامين. هاد الدوبامين حتى هي واحد الموصل عصبي، حتى هي واحد الماده تتفرزها الخلايا الدماغيه اللي تعطي داك الاحساس بالراحه وبالنشوه وبلا ساتيسفاكسيون. داكوغ، هاد المواد كلها تقريبا تتفرز هاد الماده، وملي تيفرز الجسم هاد الماده واللي qui se traduit par une satisfaction واحد الارتياح واحد النشوه، تيبقى الانسان من يحس بداك الراحه تيعاود يقلب عليها، تيعاود يرجع يقلب عليها بتناول هذيك المواد، وتيدخل في واحد الدوامه. خدا داك المواد، نشط، فرح، عاوتاني سيكريسيون دو دوبامين، عاوتاني تيعاود يرجع باش يقلب عليها اي انسي دو سويت، وتيبقى داخل في هذه الدوامه. دونك هنا ملي تيكون الاستعمال مؤطر من طرف الطبيب، فيو كو هاد المواد عندهم بزاف ديال الاعراض الجانبيه وبزاف ديال المشاكل اللي تتسببها، ملي تتكون مؤطره تنسميو اسمهم لا هاد المواد تنسميوهم دي بسيكوتروب، دي ميديكامون بسيكوتروب، عندهم واحد لا جوستيفيكاسيون، عندهم واحد السبب علاش تيستعملوا. من تيكونوا تستعملوا بالطريقه عشوائيه غير مؤطره تتؤدي الى بزاف ديال المشاكل. اسمهم on peut les appeler comme des drogues. هنا تنسميهم مخدرات، هما كلهم des substances psychotropes mais là ils rentrent dans la catégorie ديال les drogues. donc هاد المواد كلها وقلنا بانه تتعمل المكان العمل ديالها هو في الجهاز العصبي المركزي، تتعمل طريقه العمل ديالها هي انها تتاثر على هذوك الموصلات الدماغيه ولا العصبيه، تتغير لاكتيفيتي ديالهم، الخدمه ديالهم، اما تزيد منهم الخدمه ديالهم، اما تتنقص من الخدمه ديالهم، اما تعطي واحد الاضطراب ديال الخدمه ديال هذوك المواد، سكيفي كو تعطي احساسات غريبه، احساسات مختلفه. دونك على حسب كيفاش تيأثروا هاد المواد لي بسيكوتروب، كيفاش تيأثروا على العمل ديال الدماغ، تنصنفوهم الى ان غرو 4 ديال الاصناف. كاينين لي بسيكوليبتيك وهما المواد اللي كتقلل من النشاط ديال الدماغ، تنقص من النشاط العصبي. كاينين لي بسيكو اناليتيك اللي تيكثروا النشاط العصبي، تزيد في النشاط ديال العقل. وكاينين لي نورموتيميك ولا لي تيمو ريغولاتور، هادو مواد دي بسيكوتروب، مواد مؤثره على الدماغ اللي تتعطي واحد تنظيم وواحد توازن ديال العمل ديال الدماغ. وكاينين لي بيرتورباتور ولا لي بسيكو ديسليبتيك، وهما مواد اللي
تتعطينا واحد النشاط ديال العقل مضطرب، ما هوش طبيعي نهائيا. يعني ماشي تتكثر واحد النشاط طبيعي او لا تتنقص منه، ولكن تتعطي واحد الاضطراب وتتعطي واحد النشاط كيلي غير عادي. غادي نشوفوهم واحده مور الاخرى. الوغ لا بروميير فامي ولا الصنف الاول قلنا بانهم لي بسيك اللي تينقصوا من النشاط ديال الدماغ، ممكن نسميوهم مهدئات. فيهم المنومات، الحبوب المنومه اللي تقاد النوم بور الانسان اللي ما تيستطيعش ينعس وعنده دي انسومني. هادو سو سون دي سوبستانس اللي غادي يجعلوه ينعس تقريبا نوم طبيعي، يعني يجعلوه ينعس بالليل ويفيق بالنهار. فيهم واحد لا موليكول، واحد الماده اللي سميتها بنزوديازيبين، ماده مسكنه. وهذه الماده المسكنه هي دواء وتستعمل كدواء، ولكن خصها تكون بالاستشاره ديال الطبيب وبالديريكتيف ديالو، لانها ماده تؤدي الى الادمان بصفه مهمه. كاينين لي انتي هيستامينيك، هادو دي مواد مؤثره على الدماغ، مؤثره على الموصلات الدماغيه اللي هي لي زيستامين، واللي هاد لي زيستامين هما الدور ديالهم هو الايقاظ، ليفاي، يجعلوا الانسان يكون فايق وموجد. الوغ سو سون دي هاد المؤثرات هما دي زانتي هيستامينيك، يعني ينقصوا من العمل ديال هاد المواد باش يجعلوا الانسان يقدر يسترخى وينعس. كاينين لي زانيستيزيك، حتى هما مهدئات ولكن في واحد الدرجه اعلى من لي زيبنوتيك، لانهم تيعطيو واحد التنويم لدرجه فقدان الوعي بصفه تامه. هما البنج اللي تيستعمل ملي تكون انترفونسيون شيرورجيكال. دونك تيخص الانسان ماشي غير ينعس، ولكن يكون فقدان ديال الوعي الكامل، ما يحسش بالالم، ما يسمعش اصوات، واخا اي حاجه دايره به ما يحسش بها، يعني فقدان الوعي التام. دونك voilà, ils induisent une perte de conscience complète. كاينين فيهم لي باربيتوريك، فيهم جوج ديال الانواع، لي باربيتوريك اي نون باربيتوريك، وتيضافوا على هادو ملي تنبغيو تكون عندنا انستيزي تنزيدوا عليهم لي كورار. سو سون اوسي دي سوبستانس بسيكوتروب اللي شي يجعل ان العضلات ديال الجسم تكون مسترخيه وما تبقاش تتحرك. وتنزيدوا عليهم لا مورفين اللي هي حتى هي بسيكوتروب ناتوريل، اون فا اون بارلي بار لا سويت، اللي هو مضاد للالم، هو تيبلوكي، تيحبس كاريمون الاحساس بالالم، تيبلوكي من مستوى الدماغ، والانسان ما تيحس بحتى شي حاجه. دونك حنا في المهدئات عاوتاني هاد المهدئات فيهم 4 ديال الاجزاء اون فيت. دونك لي المنومات والبنج، وفيهم لي زونكسيوليتيك او ادويه المضاده للقلق. هادو ادويه تتنقص من القلق وتتنقص من ليغيتابيليتي ديال الانسان، يعني بحال تتلعب على لو بسيشيزم ديالو، تتجعلو يكون كالم ومرخي. الوغ لا اوسي il y a les benzodiazépines، يمكن لهم على حسب الطريقه. هي كاين عدد كبير ديال لي بنزوديازيبين، كل واحد على حسب المستقبلات اللي تيستعملها في الخلايا الدماغيه. يمكن له يكون اونتي انكسيوليتيك، يمكن له يكون منوم اتسيتيرا. دونك هاد لي موليكول سون اوتيليزي اوسي بور لا ريلاكساسيون، اي هاد المواد هادي حتى هي تتؤدي الى الادمان. بون مانتنو ملي تكون مستعمله من طرف الطبيب وعارف الكميات وطريقه الاستعمال اتسيتيرا، ما تيكونش هناك ضرر. الوغ دائما في الفئه ديال المهدئات كاينين لي نوروليبتيك، هما مضادات الذهان، سيتادير دي ريدكتور دي سيمبتوم دي بسيكوتيك. الانسان تيكون متوتر وهايج و اتسيتيرا. سي اون مالادي كي في que la personne est agressive، تتكون متوتره وعدوانيه اتسيتيرا. تنستعملوا هذه المواد حتى هي اللي تتهدأ من هاد المسائل. الوغ هنا je suis en train de parler de médicaments et à chaque fois ندخل هنايا واحد les substances qui sont psychotropes aussi مؤثرات اللي comme l'alcool ou les opiacés, l'opium اللي جاي من لو بافو، اللي هما حتى هما عندهم نفس المفعول.
l'alcool اللي كلشي تعرفوا en tant que psychotrope que drogue on peut l'appeler une drogue et les opiacés l'opium l'héroïne etc اللي حتى هما عندهم نفس المفعول عندهم واحد المفعول ديال التهدئه وديال الاسترخاء وديال diminution de la vigilance نقص اليقظه عند الانسان. الوغ الصنف الثاني من المواد اللي مؤثره على الدماغ هما لي بسيكوستيمولون اللي عندهم مفعول ضد اللي دوينا عليه دابا عاد اللي هما تيفيقوا تيوقدوا. دونك فيهم لي نو اناليبتيك ستيمولون دو لا فيجيلانس يعني تيفيقوا الانسان اللي عنده مشاكل مثلا في النوم تينعس بزاف ايبرسومني تينعس ساعات طويله وما تيشبعش من النعاس ولا الانسان اللي عنده الاضطراب في النوم غادي يكون في وسط النهار حتى غادي يجيه النعاس وغادي تينعس في واحد الاوقات اللي ما هياش معقوله ولا الانسان اللي عنده ضعف في التركيز ما دائما دماغه مرفوع ما تيقدرش يركز هاد لي بسيكوستيمولون تيستعملوهم الاطباء اللي تحفيز اليقظه باش الانسان يكون موجد وفايق. الوغ هنايا كاينين لي زانفيتامين سون هاد من في هاد الخانه هذه ديال الادويه لي زانفيتامين تستعملوا لهذا الغرض ولكن كاين اللي غادي يمشي يستعملهم بطريقه غير مبرره بما انهم تيوقدوا تيفيقوا. كاينين الناس اللي غادي يمشيو يستعملوهم غير باش يكونوا بلوز انتيليجون بلو فور بلوز اكتيف اي دونك باش ينميو او باش يكثروا القدرات الذهنيه والجسديه ديالهم. كاين هاد المواد هذه عندها واحد الاعراض جانبيه هي تتوقد تتفيق ايتترا يمكننا نستعملوها باش نداويو بعض الاضطرابات ديال النوم ولكن في نفس الوقت راه هي ديك كتسبب واحد الفقدان الشهيه. دونك شنو تيديروا اللي بغى يضعف ولا بغى هذا غادي يمشي ياخذ لي زانفيتامين ياكلهم غادي يضعف ولكن غادي يكون سوبر اكتيف وغادي يكون في واحد الوقت الجسم ديالو ما غاديش يتحمل داك الطاقه الزائده اللي تتسببها لي زانفيتامين. دونك استعمال غير مبرر. يمكن لي نسمي هاد لي زانفيتامين ان ميديكامون بسيكوتروب يمكن لي نسميه اون دروغ ملي غادي يستعملو الانسان في غير موضعه وبطريقه اللي ما هياش انكادغي متبعه باش يعرف كيفاش من بعد منين يسالي منه كيفاش يخرج منه وما يبقاش تابع له ويبغي دائما يستعمله. في هذا الصنف ديال لي بسيكوستيمولون هي لي زانتي ديبريسور المضاد للاكتئاب. هادو حتى هو ادويه دونك تنستعملوها ملي تيكون الانسان مكتئب يعني دائما حزين تيحس براسو ما عندوش طاقه ما فيه ما يدير حتى شي حاجه دائما خايف ايتترا. تنستعملوا هاد لي زانتي ديبريسور اللي كيطلعوا له المورال ديالو تيجعلوه يكون فايق وموجد اي بلو اكتيف. دونك هاد المواد كلها لي بسيكوستيمولون تيأثروا على واحد النوع من المواد اللي قلنا الموصلات الدماغيه اللي لا نورادرينالين لادرينالين لا دوبامين ايتترا. هادو مجموعه ديال المواد اللي تاثر عليها واللي تجعل ان الانسان يكون فايق وموجد. دونك هنايا يمكننا نذكروا على سبيل المثال بعض المواد اللي تعطي نفس المفعول اللي هي لا نيكوتين ولا كوكايين. مواد نباتيه اللي موجوده واللي تستعملها الانسان باش يوصل لهذه الحاله من اليقظه ومن مورال الفي اون يوتيليزون هاد لي سوبستانس هذه اللي بيان انطوندو تستعملوا بطريقه عشوائيه واللي تتسبب اضرار كثيره. الصنف الاخر ديال المؤثرات الدماغيه لي نورموتيميك هما المواد اللي تعطينا واحد توازن ديال المزاج. الناس اللي عندهم اضطرابات بحال دابا اضطراب ثنائيه القطب اللي هو الاعراض ديالو ان الانسان واحد الساعات تيكون عنده نشاط قوي اكثر من العاده يتحرك اون فادير بواحد الصفه كي هي مفرطه في واحد الوقت تيكون ديبريمي
تريست، مقلق، حزين، محبط، واحد الوقت يكون عادي. دونك عنده تقلبات في المزاج ديالو، سو كي ني با نورمال. نورمالمون الانسان عنده خصو يكون عنده واحد المزاج مقاد. الا وقعت له مسائل هي تقدر مشاكل ولا غيرها هي غتغير له المزاج ديالو، ولكن اون طون نورمال الا ما كان حادث له حتى شي حاجه خاص يكون المزاج ديالو متوازن. هادو ناس عندهم اضطرابات غير مبرره، ماشي غير مبرره ولكن بدون دوافع خارجيه، والمزاج ديالهم تيطلع وتنزل. الوغ هاد المواد هذه تستعمل، هاد المؤثرات الدماغيه تستعمل باش توازن المزاج ديال هاد الناس. الوغ لا بلوبار ديال المواد اللي تستعمل هما لي سيل دو ليثيوم. داكا. الوغ الصنف الرابع من المواد اللي مؤثرة على الدماغ هي لي بيرتورباتور، لي بسيكوديسليبتيك، المواد اللي هي تحدث اضطرابات في النفسية وفي المزاج ديال الإنسان. تعطيه هلوسه، لو تيرم راه هو داك معروف ديال الهلوسه، لان شنو معناتها؟ يعني الانسان تيبدا يسمع شي اصوات اللي ما كايناش ملي تياخذ هاد المواد هادي، تيسمع اصوات ما كايناش، تيشوف شي حوايج ما كاينينش، تيبانوا له الالوان بواحد الجماليه اكثر، تيولي في واحد الحاله اللي ما هياش عاديه، اللي ما هياش طبيعيه. الو هاد المواد هادي ما تستعملش كادويه، et ce sont bien sûr des substances اللي محظورين اللي ممنوعين. دونك في هذه الخانه هذه ديال المواد يمكننا نجمعوا الكنابيس ولي برودوي فولاتيل اللي تيكونوا تيشموا الناس في الزنقه ايتترا. لو ال اس دي كي سانتيتيزي، سي اون ال اس دي سي اون موليكول اللي تيستخرجوها من الفطريات اللي تتنبت فوق الخرطال. دونك السوسه ديال الخرطال تيخرجوا منها هذه الماده اللي تعطي هذا الاحساس. اي ليكستازي ولا جو با جو كوا سي القرقوبي اللي متداول في السوق. دونك une petite parenthèse à propos de l'extasie. Donc هاد l'extasie ولا MDMA هي ماده في نفس الوقت تنمي اليقظه وفي نفس الوقت تعطي احساس غير عادي، perturbation de l'humeur de la personne. Alors هما مستخرجه من لي زامفيتامين. قلنا tout à l'heure بان لي زامفيتامين ce sont des molécules qui اللي تنستعملوهم اليقظه، الانسان عنده مشكل ديال النوم اتسيتيرا، مي هي تستعملوا في غير محلهم تيعطيو نفس المفعول ولكن عنده دي كونسيكونس. دونك والخطر الثاني في هذه المواد هذه هي انها ملي تتباع في السوق تكون مخلطه بشي مواد اللي ما تيتعرفوش، بما انها ماده ممنوعه ما تتخضع حتى لشي رقابه، دونك ما تتعرف شنو هما المكونات ديالها. يمكن تعطي هذا المفعول ديال ستيمولون ديال بيرتورباتور ايتترا، والانسان تيعيش واحد ليكسبيريونس غريبه ايتترا، ولكن يقدر يتناول في قلب داك الحب مواد مسممه ولا عندها اعراض خايبه. نزيد لان الوقت ما بقاش بزاف، غادي نطرق لواحد. دونك هنا لحد الان صنفنا المواد اللي مؤثره على الدماغ كلها، اللي تتنشط، اللي تتقلل من النشاط، اللي تتوازن النشاط، واللي تتعطي باضطرابات غير عاديه. بغيت نطرق غير المواد اللي نباتيه واللي هي موجوده في الطبيعه واللي الناس تيقولوا بانها ما غاديش يكون عندها شي مفعول خايب لانها هي طبيعيه اصلا، دونك ما نخافوش منها. اتونسيون نخافوا منها لان pour plusieurs choses. D'abord نطرق رابيدمون نذكروا منها الكول سي ان ديبريسور، تنقص من النشاط ديال الدماغ. الماده الفاعله فيه والماده المهمه هي سي ان الكول، سي الكول ايتيليك. الوغ هذا الكول ملي تيوصل لخلايا الدماغ هو تيوصل بواحد السرعه كبيره، فوالا اريف اون كيلكو مينوت، دغيا تيتشرب، دغيا توصل للدماغ، دغيا تاثر فيه. الوغ نون سولمون تاثر على العمل ديال الخلايا الدماغيه. الخلايا الدماغيه فيها واحد القنوات اللي تدخل وتتخرج الايونات باش يمكن لها دير العمل ديالها. نون سولمون تتاثر عليها وتدير اضطراب ديال العمل ديال هذه الخلايا، اي اوسي كتسبب في الموت ديال عدد ديال الخلايا ديال الدماغ. دونك الانسان اللي تتعاطى الخمور بصفه كثيره
تيكونوا دي كونسيكونس بحال ضعف الذاكره والتعليم، ما تيبقاش يقدر يركز ويتعلم، القدرات الذهنيه تتنقص، يمكن تكون عنده اضطرابات في الحركه والتنسيق اللي غيقدروا يبقاو على طول ما يزولوش منه. وعند الشباب اللي بداو ياخذوا الخمر في واحد السن مبكره تيمكن لها تسبب في واحد الاضطرابات ديال النمو العادي ديال الشاب. الماده الاخرى اللي هي مهمه واللي هي طبيعيه ونباتيه، وانا لامبرسيون كو ما غاديش يكون عندنا واحد الضرر كبير حيت هي طبيعيه، لي زوبياسي سو سون دي ديبريسور تري تري اديكتيف. ديبريسور يعني تينقصوا من النشاط الذهني، من النشاط ديال الخلايا، و تيسبوا في ادمان، يعني اللي دخل فيهم صعيب باش يخرج منهم. كاين فيهم لي ديريفي دو لوبيوم. لوبيوم كي من تيستخرج ديريكتومون من النبته، و كاين لا مورفين لا كوديين اللي تستخرجوا من اللوبيوم. يعني سو سون دي سوبستانس، هاد لا مورفين لا كوديين تنستعملوهم كادويه مضاده للالم en même temps comme médicament antidouleur bien sûr. Et كاينه ماده واحده اخرى اللي سميتها لا ميتادون، سي اون موليكول اللي هي مصنعه اللي عندها نفس المفعول كلا مورفين. هي مهمه لانها تتساعد في الناس اللي مدمنين على الهيروين، تتساعدهم من الخروج من هذيك الدوامه ديالهم والادمان ديالهم، حيث انها تعطي لو نفس المفعول ولكن بلاش الاعراض اللي خايبه، الاعراض اللي ما مزياناش. والادمان اوسي ما عندهاش واحد الادمان، يعني ما تيدمنش الانسان على الميتادون. باستبدال لا ميتادون، باستبدال ليروين بلا ميتادون عند هاد الناس بوتيت ا بتي افيك لو طون، ويكون هذاك العلاج هو افيك لا سوبرفيزيون دي ميدسان، بشويه بشويه تيقدر الانسان يقلع على الادمان على ليروين. دونك هادو كلهم فوائد فعلا ديال هاد المواد هذه، ولكن ا كونديسيون تكون مقننه وتكون مؤثره. ونذكر l'héroïne اللي هي حتى هي تتصوب à partir de la morphine qui est un stupéfiant et que les gens prennent pour avoir ces effets-là. Donc faut pas oublier bien antidouleur, relaxant، هادو كلهم كلمات مزيانين. وي هاد النباتات تعطيني ريلاكساسيون، تعطيني ولكن الا كنتي تاخذ هاد الاحساسات وهاد المفعول وانت ما محتاجلوش، الا كنتي ريلاكسي ولا فقتي نقصتي من الاكتيفيتي ديالك وانت ترجع معرض لبزاف ديال السوء، يعني ما كتبقاش عندك لي كاباسيتي ديالك باش تحرك، باش تفاعل مع المجتمع ديالك ومع المحيط ديالك. الا وقعت لك شي حاجه ولا تكون انت محبط ما قادرش تدافع على نفسك. دونك تعطيك واحد النشوه فعلا، ولكن ترجعك vulnérable, exposé aux dangers et aux problèmes. Alors le tabac aussi, c'est un stimulant, c'est bien, mais bon, le composant diallo c'est la nicotine. المشكل مع التبا c'est que هي حتى هي نبته طبيعيه، الا خديتي غير ورقه ديال الطابا فيها نيكوتين تتقول بانه ما غاديش تعطيك واحد المفعول اللي هو صعيب، ولكن يفو ريغاردي على الانتيريور سكيليا يا دو لامونياك يجعلوه في التركيبه ديال لا سيجاريت باش تيقوي لا فيكساسيون ديال لا نيكوتين دون لو سون. لو غودرون ولا القطران اللي تيكون في لا سيجاريت واللي تيلصق في الخلايا ديال الرئه وما تيخليهاش تنفس مزيان، كاين فيه لو مونوكسيد دو كربون اللي ما تيجعل الاكسجين ما يتفيكساش مزيان في l'hémoglobine et donc manque d'oxygénation des tissus إضافة إلى عدد من المواد المسرطنة. La cocaïne, c'est aussi une feuille, c'est une plante naturelle qui est stimulante et très addictive. Composant actif, c'est la cocaïne. Donc, نسربي لان الوقت ما بقاش. المهم elle augmente la présence de substances، هذوك الموصلات اللي تعطي نشوه ونشاط تتكثر منهم بزاف، d'accord. Mais il y a beaucoup de dangers, c'est que après un effet euphorisant intense il y a immédiatement تعطي واحد النشوه واحد النشاط، ولكن من بعدها احباط بسرعه، احباط من بعد هذيك النشوه وهذيك الفرح.
تتؤدي الى ادمان كبير يستقر دغيا في الاستعمالات الاولى تيمكن له يستغرب et des troubles de comportement avec des risques de problèmes cardiaques et de problèmes pulmonaires. الكنابيس aussi نبتا تيستعملوا لها جدودنا من شحال هادي وانا لامبريسيون كو ما عندهاش تاثير بزاف، ولكن من غير المسائل اللي تتعطي ديال الهولسه والهلوسه وتجعل الانسان خارج على المحيط ديالو، تقدر تكون مخلطه بزاف ديال المسائل يعني اذا مشيتي الانسان تكون فيها مخلطه بالتراب، مخلطه بالدجاج، مخلطه يمكن بمواد كيميائيه اللي تتكون سامه، او اوسي دونك كاينين في السوق مواد اللي ما بقاتش 100% طبيعيه، متغيره جينيا، اللي تجعلها تكون فيها اون كونسونطراسيون بلوز امبورطونت دو برودوي، وهذا الشيء كله مني تيستعملوا الانسان تيولي تيستعمل واحد النبته اللي هي كونسونطري بلوس، دونك تتعطيه نشوه اكثر، دونك تيبقى يعاود يرجع لها اكثر وتتعطي واحد المفعول اللي plus important. Donc je crois que j'ai fait le tour ici de toutes les substances que les يهمونا en tant que drogue واللي عندهم تأثير كبير على الدماغ وعلى الإدمان. Donc je laisse la place à ma collègue الأستاذة أنور اللي غادي تحدث لنا على كيفية عمل هذه المواد على مستوى الخلايا الدماغية وكيفاش كتستعمل هاد الموصلات الدماغية باش تتحقق هذه التغيرات وهذه المفعولات. شكرا.